السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي، إن شاء الله تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. الوصفة تاع اليوم الثوم بالبطاطا، إن شاء الله تعجبكم وتجربوها وتنجحوا فيها. الثوم بالبطاطا نبداوه بالتتبيلة كما راح تشوفوا معايا. هنايا قشرة البطاطا راني نقطع فيها قطع صغير، راح نطيبها في الماء، نديرلها شويه ملح هكذا، نرميها في الماء طيب، نغليها حتى طيب، راح نرافق معها هذاك البواسون تاعي، نديرها تغلى وغنعاودو. الو هنايا راني وصلت البطاطا تاعي صاي طابت، دوك نلبزها مليح مليح، نعجنها هكذايا بيان هكذايا، نزيد لها شويه البوغ، نزيد البوغ هكا سخونه باش البوغ يذوب لنا. هنايا وجدت شويه حليب دافي، شويه برك هكا باش شويه لا بيوري تاعي ما تجينيش ناشفه. سي بيوري مي ماشي فريمون جاريه، حنديرها غير جست بور جو في اكومباني لو بواسون تاعي. فوالا لو بواسون دونك نروحو نطيبوه باسكو مازال واحد اون دميور للاذان باش نجي سوا يكون شويه سخون. دونك هادو المراحل يعني الواحد يديرهم، كاين دي بلا لازم ديريهم على ديرنيير مينوت باش يقعدوا سخونين. انا نضيف الفرomاج. هنا تشوفوا بزاف بالك الفرomاج، انا ولادي بريفير لي فريت، ولا باش نوكل لهم هكا البطاطا شويه ماشي طول طون لي فريت الواحد بزاف لي فريتور هذوما صافي. ندوز لها مليح الاخرى البطاطا تاعي هذه ندير لها شويه لو بور شويه باش تجيهم بنينه ياكلوها. فوالا هكذا وكنخلطها بيان مليح مليح. اللي يحب يزيد لها شويه الاخر لي زيرب هذوك دو بروفونس، اللي يحب يزيد لها شويه معدنوس، اللي يحب يزيد لها شويه زعتره، يعني لو غو كل واحد كيفاش يحب. شويه فلفل كحل، انا جو بريفير هكذا باش على جال ولادي باش ياكلوها لي. فوالا هاي نورمالمون تلحت الملح لو بو
دو لي هذايا نزيدو. فوالا نروحو ندوزو نطيبو هذا لو باسون تاعنا، نعاودو نولو البطاطا ونشكلوها في نديرو بون بلا. داكوغ. هنا في المقله راني درت الزيت، درت زيت زيتون مع شويه لو بور ونقلي. فوالا عندي لهنايا الاخر الزعتره والرند والزعتره. ممكن كاع التتبيله هذيك فوالا. هنايا ما عنديش لو فودو، ندير ان بتي بو لو فو فور باش الاخر البواسون تاعي يدير دي كروت هكا من ومن يتحمر لي من لي دو كوتي، ومن بعد نزيد واحد الاضافات. هنايا نزيد شويه تاع الثوم نقطعها برك هكذايا عليه. فوالا هذا ندوني برك لو غو، معليش هكايا كبيره ليسونسيال برك تكون معاه. فوالا بس يعني شويه طماطم شويه برك على هاد لاصوص. دابا نقص لو فو شويه ونخليه يطيب واحد ان كاردور، ان كاردور 20 مينوت هو يطيب، يعني ما يطلبش بزاف وقت. ماشي لو فور ما يطلبش بزاف وقت. انا تخطو ان شاء الله نديروه في لو فور، ندير لكم الوصفه ان شاء الله. هنايا نزيد له عصره تاع قارص هكا. راح ندير شربات الفطور، حبيت نديرها شويه بالبنان، حبه ما عرفه ندير فيها غير حبه قارص. اليوم قلت نزيد لها حبه بنان باش تزكالي شويه. هاد الشربات سريعه وفريمون بنينه. هنايا نديرها هي بقشورها الحبه تاع القارص، نحي برك هنايا ما عندهاش الاخر، دونك نقطعها صغير صغير هكذايا، نقطعها على جال الاخر الميكسر تاعي ما نفسدوش، سينو لازم هكايا شويه نعاونوا الميكسر باش نستحفظوا على الماتريال تاعنا. فوالا نديروها صغير ونرموها في هنايا عندي غير حبه بنان وكاس سكر. نرميها لهنايا، نرمي عليها السكر، نزيد لها فريمون شويه تاع ما هكذا، قيس نص كاس تاع ما حتى ترحالي مليح مليح باش نزيد لي غيست هنايا. هنايا صافا. واش ندير؟ نروح نصفيها قبل، نصفي هذا القارص مع الاخر فوالا هكذا،
نشدد شويه لاخر باش ما نكونش هاكي. فوالا نخلوه برك تجيه باسكو نزيدو الماء. نرفد ندير شويه هنايا طيح هذاك لو جو. نعاود نرجع ندير الحبه تاعي تاع البنان. لداخل. هنايا سي با لابان الموس باسكو دي فوا يكحل بالموس. هكا باه بيدنا ندخلوها تاع البنان. نعاودو نرحو الحبه تاع البنان هكاك وحدها. علاش؟ باش ما تدخليش كاع في لابيب تاع هنا. نرفد نعاود ندخل الشربات تاعي ونعطلها. هنايا خلاص هو ديبوردي لي شويه هنايا باسكو تعمر. معليش سي با ان بروبليم. فوالا ديبوردي ان بتي بو ماشي مشكل. هنايا فوالا هذيك الشربات تاعي دونك هكايا. راني بيان سور صايمه ما نقدرش ندوقها بصح جيت مع الاذان ندوقها. لا قدرت نزيد لها شويه سكر سينو لا جات سوا راهي مليحه باسكو ما تقدروش تعرفوا اسكو سوف السكر ولا في الاخر في لا تيكستور تاعها اسكو حامضه بزاف ولا لا. ولا كانت حامضه تزيدوا لها الماء ولا كانت مخصوصه سكر تزيدوا لها شويه سكر. فوالا ونقدموها ان شاء الله مع الفطور تاعنا. فوالا هكذا دركا ندخلها الفريجيدير تبرد لي ومن بعد تشوفوها تقديم. احبائي اليوم الوصفه شويه بديتها الصباح بالتتبيله تاع البواسون تاعي. من بعد رحت للبطاطا شويه ما درتش تقديم تاع مقادير الوصفه بصح حين تلقاوهم ان شاء الله حنكتبهم في صندوق الوصف ولا نكتبهم فوق الفيديو. بما اني فوالا ما ديسيديتش اليوم ندير فيديو ولكن كي جاب لي الحوت قلت معليش نبارطاجي معكم هذه الوصفه. ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها ولا جربتوها وعجبتكم ديروا لي لايك اشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. واش نقول لكم هذا العصير تاع الشربات كما حنا نقولوا الجزائريين ما يستغناوش عليها في رمضان. درتها بالقارص والبنان. وشنو هي من الاحسن الواحد يديرها ان كاردور ولا 10 مينوت قبل الافطار باش تكون فخاش وتكون واللون تاع الشربات تاعكم ما يتبدلش. هي البنه بنينه بصح الواحد يديرها ان كاردور افون. هذه هي باش تجي ميم اللون تاعها يجي هكاك كلير يجي لون القارص ماشي لون البنان. فوالا هنايا عندي التحفه هذه تاع المصحف كتاب الله. فوالا ان شاء الله تنال اعجابكم. هذه نحبها بزاف باسكو حاجه اللي تحمل القران والواحد يكون الاز يحط المصحف تاعو هكذايا. ان شاء الله تنال اعجابكم وتقولوا لي في الكومونتير. ان شاء الله ربي يتقبل الصيام والقيام وما بقى لي نقول لكم غير صحة فطوركم والى الملتقى. احبائي اذا راكم جدد في القناه ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك من باب التشجيع وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.